عادي. لا لا شو بك؟ ما تتعاطى معي نعيم، ما تتعاطى معي هلا، ماني كثير متضايق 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 متضايق. شو في؟ شو القصة؟ شو المشكلة؟ متضايق. شو في؟ هيك حاسس انه لازم خبط حدا، لازم فش خلقي بحدا، لازم دعوس حدا هلا، لازم. يا عادل روق بشرفك بلا. لو ما انت لو منك صاحبي هلا كنت فشيت خلقي فيك. خلص بقى، شو بك انت والمشاكل؟ لك يا عادل يا عم، لا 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 عادل عادل، لازم فش خلقي بحدا نعيم، لازم فش خلقي بحدا. شو بك هلا؟ وين المشكلة هلا؟ لازم كسر وطحبش انا هلا، ما قادر بقى. لو شو بدك تكسر وتطحبش كمان؟ خلص بلاهم الحركات. بدي اشتري مشكل خي، خلص ما بقى قادر بقى، ما بقى قادر اتحمل، بدي اشتري لها المشكل، قد ايه حقه المشكل خي؟ عادل بلا هلا هلا بدي اشتري لها المشكل. بلا مشاكل، لو شو بدك بالمشاكل؟ ما قادر ما قادر، ما عم حس حالي حطلع متيابي يا رجل. تعال بناخذ لنا فنجان قهوة على رواق هون بتروح. قرب قرب. لوين؟ قرب خلص. ليك شو بتعمل؟ ليك لحظة. شو؟ ليموناضة منيحة بتروق. ما تقول لي ليموناضة، ما تقول لي ليموناضة بتجنني وتطلعني من ثيابي، ما تقول لي ليموناضة نعيم، لو منك صاحبي انت وحبيب قلبي يعني كنت لا لا دغري ناولتك وحدة هلا. خلص اقعد انت هون، هلا برجع انا بشوف. رايح اشتري مشكل قد ما لا يا عم خليك هون. بلا مشاكل يا عادل. مرحبا ريس. اهلا. انت هون؟ ايه نعم حبيبي. انتوا هون بتبيعوا وبتشتروا المشاكل؟ ايه نعم نعم. اهلا وسهلا. اذا بدنا نشتري مشكل عندك؟ اهلا وسهلا فيك، تكرم عينك حبيب قلبي، شرفت. بس هيك طرز ما بنبيعه. ليه عم تحكي معي هيك ولا؟ لانه هيك موديل ما بنبيعه. لك ملا الضاع، يلا ولا؟ روح انت يلا ولا؟ ليه ما تمد ايدك؟ لك انت ما تمد ايدك، شو بك بقى؟ طلع بضاعة. انت بضاعة ولا؟ انا بفرجيك ولا؟ اي يلا ولا؟ طيب انا بفرجيك. قرب انت. شو بدك؟ اي برافو. شو شكرا. اهلين. شكرا حبيبي. تكرم عينك خيي. حبيبي اهلا وسهلا فيك. عينك حبيبي. اهلين. قد ايه بتريد؟ قد ايه؟ بوكسين $10. لا 3 بوكسات. ايه $15، كفين 21، 38. والله بطين. طلعتني وحده من تحت؟ اثنين. وحده ولا اثنين؟ اثنين. $50 لإلك. $50؟ 50. $50. يعطيك العافية. بس ليه الغلا؟ شو غلا؟ ليه عم تغلي يعني؟ اي غلا؟ شو ليه اي غلا؟ ولو كلهم كفين وبوكسين على $50 ليه؟ ومين ضربك على ايدك تيجي انت تعمل مشكل، تشتري مشكل؟ وليه عم تتلامى؟ وانت اللي عم تتلامى؟ وانت اللي عم تتلامى وليه؟ رجع مد ايده وراح يجنني. مد ايدك. انت ما تمد ايدك. يلا لطيف. هول كفك مسم؟ حبيبي ليش؟ بايدك من شو بتشكي انت كمان؟ قد ايه بتريد؟ لا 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 هذا ببلاش حبيبي. لا عيب ولو ما نحن عاملين اوكازيون هلا. ايه مع كل شرايط مشكل بيطلع لك مشكل ببلاش، شو ما قريتها؟ لا ما مكتوبة هون، ما مكتوبة هلا. ايه عن جد؟ بلشت اليوم. ايه طيب شكرا حبيبي، الله يخليك. حبيبي انتم بتفتحوا كل يوم؟ 24 ساعة ريس. طيب لانه يمكن بكره انا عاوزك مشكلين ثلاثة. ساعة اللي بتطل حبيبي. اهلا وسهلا، الله معك ريس، روح حبيبي. حبيبي انفخه انفخه الا ما رحت لي بواحد.